السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير، كلشي مزيان. بغيت نشارك معكم هاد الفيديو هذا. خوتي خواتاتي، تنشكركم على الدعم اللي كتدعموني في الفيديوهات، تنشكركم بزاف بزاف بكل صراحة. يعني اش غنقول لكم، انا كيطلبوا مني بعض الخواتات يقولوا لي علاش ما كديريش الفيديوهات يعني في الكوزينة، ولا كديري الماكلة، ولا كديري شي حاجة. هذاك الشيء كل واحد الله اللي عين به، ماشي الحمد لله ماشي ما عندناش باش نديرو. اولا الوقت، ثانيا ما يمكنش لك، يعني ما يمكنش. هذا المسائل خاصة بالإنسان، يعني ما نقدروش نقول لكم ما هو السبب حتى تجيبها المناسبة ونقدر نقولها، ولكن إن الله هو اللي عارف شنو كاين. الظروف الإنسان ما كتسمحش في بعض المسائل اللي هي كتمنع أو كتهدى. أما المصروف راه ماشي مشكل، راه تقدر ليه باش عاد تغداو غادي سميتو، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. وتنشكركم على الدعم اللي كتدعموني، وكنشكركم انكم تعرفتوا عليا، وانا ما كنتش كنعرف بزاف ديال الناس. بكل صراحة انا المدة ديال 20 سنة 21 سنة دابا فاش انا بديت انا في اوروبا ما تنعرف حتى شي واحد بصراحة، حيت هنا صعيب الحال باش دير الاصدقاء وباش دير المعرفة وباش دير هذا، وما كتسمحش لك الوقت، ما كيسمحش لك. ولكن دابا هادشي هنا في اليوتيوب دابا الحمد لله ولينا عائلات، ولينا كنتعرفوا مع بعضياتنا. ولا بعض الناس كيعجبهم الحال، بعض الناس ما عرفتش بانهم ما كيعجبهمش الحال. علاش؟ لانه انت كتفتح ال live ما كيدخلوش عندك، وانت كتدخل عندهم، كتدور عندهم، كل واحد كتدور عندهم. من بعد ملي كتجي انت كتفتح ال live كيكونوا الناس شوية، ربما انا كنقول الانسان ما مساليش، هذا هو اللي كنقول والله اعلم كيفاش. انا ملي كنفتح ال live ما تلقاش اخوان، كنلقاهم كل واحد في المصدر، ربما خصوصي الحد اللي كيكون عندي واحد شوية ديال الوقت بعض المرات ماشي ديما، وال live كخصني نديرو كل نهار، ولكن ما شاء الله الوقت ما كيسمحش. هادشي اللي كاين الاخوان، وتنتمنى ان شاء الله ندير شي live ان شاء الله تكونوا كلكم الاخوة اللي تيعرفوني كلكم تدخلوا عندي، مرحبا عندكم في الحفل ديالي. تنشكركم، انا راه كنبغي كلشي، واخا كاين اللي ما كندخل عنده على شهر، ولكني ما هو السبب؟ لانه انا كندخل عندهم كاملين، كيعجبني كل واحد نتصنت للراي ديالو، كل واحد نتصنت شنو كيقول، فهمتي؟ هذا علاش ما كندخلش ديما عند واحد. مرة تندير لهم النوبة، كل مرة كندخل. المهم اللي سبق تنشوفو، اللي سبق اللي دخلت عنده هو الاول، صافي كان خصني نستقبلو ونشوفو. تنشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة اخرى ان شاء الله، وشكرا لكم والسلام عليكم.